سامي، لإمتى بقى؟ بص حنين، بص، استمتعي. شو بدي استمتع؟ إني مخطوفة مربوطة مثل الكلبة. انت محروسة مثل الجوهرة. شو بوس ايدك؟ ايه بوسيها، شو فيها يعني؟ أنا زوجك، حبيبك، وسندك. شو فيها يعني إذا بستيها؟ أنا كبيرة عليكي يا ست حنين. بوس رجلك كمان، بس اتركني بحالي. ما رح ياخدك مني إلا الموت. عم تفهمي يا حنين؟ عم تفهمي يا حياتي؟ عم تفهمي يا روحي؟ اهدي يا حنين. اهدي وليه؟ ما عم تفهمي؟ اهدي يا حيوانة. اتركني سامي. بحبك. وأنا بكرهك. عم اقول لك بحبك حنين. وشو ما عملت ما رح ضل معك. رح تضلي حنين، رح تضلي. انت مجنون، اتركني بقى، اتركني بحالي. لك اتركني. غنيلي، غنيلي حنين، غنيلي حنين، غنيلي. يعني لو بقيتي هديانة مو كان أحسن لك؟ شايفة هذا الوجع؟ هذا ولا شيء بالنسبة للوجع اللي بقلبي. حبيتك ولحقتك وبست ايديك ورجليكي حتى ترضي نتزوج. فرشت لك الارض ورد ولبس ومصاري، لك صرت مثل المارد اللي بيجيب لك كل شيء بتتمنيه. مارد؟ يا ريت في مارد يقدر يستوعب عقلك الأهبل ويقول له كن واهدى. سامي، سامي بتفوت على الحمام. سامي فك لي رجلي، بدي فوت على الحمام. سامي بدي ينقبر، فوت على الحمام. كيف هيك؟ بدي فوت على الحمام. تكرم عينك حياتي، روح نقبري محلك وليه؟ انت ما في بقلبك رحمة؟ ما عندك ضمير؟ لهالدرجة ما عندك ضمير؟ يخرب بيتك، انت حيوان مجنون. ما أنا ما بعرف. حنين لا تفقسي لي السكرة، والله العظيم برجع بلزق لك تمك. يا خسارة كل حبي إلك. 1000 بنت كانت بتتمنى تطليعة وحدة مني بس أنا مثل الأجدب تركتهم كلهم وركضت وراكي. لا مو بس ركضت، زحفت زحف كمان. وبالآخر شو؟ تركت البيت ورفعت علي دعوى طلاق. لك أنا في وحدة بتكون إلي وبتطلق. ومشان شو؟ لك أنا شو كنت منقص عليكي؟ من شو كنت حارمك؟ من شو كنت مانعك؟ خدني غسل، مشان الله خدني غسل، مو طايقة حالي. ردي علي، من شو؟ ما حرمتني. لا لا حرمتك. حرمتني مثل ما بدك. أنا بقول لك من شو حرمتك. حرمتك من شغلة واحدة بس، من إنك تركبي علي وتدندلي رجليكي. غصاتي ورواياتي وبداياتي والآه، يا غصاتي ورواياتي.